الشتاء قريبه، الرعد قريب، البرد قريب، فالحاجه الوحيدة اللي محتاجين لها هما الافرشه والاغطيه. السلام عليكم. اش هو الروداني هذا؟ اش هو l'orange هذا؟ هاني. لاباس عليك؟ بخير؟ بخير، حاولتي شويه. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. ايوا فين وصلتوا؟ اخويا، اش غادي نقول لك؟ اول حاجة غادي نقولها، الله يجزيكم بخير، هو كنشكروا جزيل الشكر المتتبعين مول l'orange على التفاعل ديالهم الواعر اللي داروا معنا مؤخرا، سواء من كومونتيرات، سواء les appels اللي كنا توصلنا من عندكم، فكنشكركم جزيل الشكر. 25 شخص اللي كنا محتاجين لهم لقيناهم. دابا حاليا شنو بغينا؟ بغينا خاصنا واحد شوية ديال المواد الغذائيه، خاصنا واحد شوية ديال الادويه، والحاجة اللي كنركز عليها بزاف هي الفراش او الاغطيه. راه الشتاء قريبه، الرعد قريب، البرد قريب، فهذوك الناس اللي كاينين في دوك الدواوير اللي النواحي ديال كيف ما قلت لكم اسني، مولاي ابراهيم، امزميز الى اخره من الدواوير، فالحاجه الوحيدة اللي محتاجين لها هما.